رجاء وداد كان عندهم مركب رياضي محمد الخامس، كانوا هما اللي كينظموا، كانت الامور مزيانه. فاقوا الصباح في المدينه، داروا كازا Event، كازا ديال événement، بعد خرجوا كازا Event. كازا Event كانت كتجي وكتاخذ من la recette ديال الوداد والرجاء. حنا فعوض فاش ندعفوا الانديه، حيدوا الاندية الفلوس، دازوا المشاكل وداك الشيء. الان ما بقاتش كازا Event، ياك؟ ولا كازا Event ولات la Sonarges. مزيان. دابا الوداد والرجاء كانوا كيدخلوا 40000، 45000، 50000. دابا جاو العربي الزاولي. دابا la Sonarges كتاخذ بحال دابا من عند الوداد ومن عند الرجاء 15% من la recette. ما شغلهاش هي لعب ما تلعبش، دخل ما دخلش، اي حاجة دخلاتها الرجاء والوداد 15%. اشنو هي 15%؟ شنو كتعطيك بالمقابل ديالها؟ والو، كتعطيك والو، كتحيد لك 15%. les tickets، هذيك الشركة اللي كدير les tickets كتاخذ 6%. 15% على 6% ديال الشركة اللي كدير لك les tickets، عندك 21%، 21% من la recette. مثال، انا نعطيك مثال، بحال دابا ماتش الاخر ديال الوداد، هذا الماتش الاخراني، حيدوا الفلوس ديال هذاك الجمهور اللي كاين، قطعوا من اللي قطعوا داك الشيء ديالهم وداك الشيء، لقاو بان الوداد زادوا من عندهم 6 المليون. دابا انا لعب في كازا في terrain ي كنمثل المغرب، وغنلعب في terrain ي ولا لاعب في terrain ي غنخلص 6 المليون. كاريه. راه هذا هو le terme. والله الا كرا terrain. هذا هو le terme. شي دابا هاد Sonarges ولا كازا Event كتاخذ من عندك بحال كتكري من عند ال terrain. كتكري من عند ال terrain. دابا ال terrain ديال كازا وانا الفريق الوداد البيضاوي، فريق الرجاء البيضاوي، بحال كيكريو ليا، كارينو ليا، كيحيدوا ليا هما 15، الشركة ديال ticket 6 هي 20، 21%. شي روبيني خسر، جعبه تقطعات ليه، كيشوف في الاخر كيقول شوف راه الجمهور ديالك هرس هادي وهرس هادي، غنحيدوا لك واحد 80000. كتجي تقلب على راسك، كتقول شحال. بحال دابا الوداد ماتش الاخر يتمنى زاد 6 المليون من عنده ولا 5 المليون من عنده. دابا انا في كازا ولا في terrain ي وغنخلص 5 المليون من عندي.